amis, ça va? J'espère que vous allez bien. نهار جديد، صباح جديد، فيديو جديدة. Alors اليوم جيت وجبت لكم معايا un sujet très important. اليوم غادي نهضروا على 5 ديال الحوايج اللي خصك ضروري تعرفهم قبل ما تجي لكندا. كنت انا كنتمنى قبل ما نجي نلقى بحال هاد لي زانفورماسيون، كنت كنقلب دي فيديو مي مالوغوزمون ما لقيتش. دونك لا جاتني ليدي علاش لا ما نوصلش هاد المعلومات الناس اللي باغيين يجيو ان شاء الله، الناس كي سون انتريسي بلو كندا. دونك خليوكم معايا، معلومات جد مهمه. اول حاجه غادي نهضروا عليها هي لو سي في. لو سي في ديالك سا نا ريان افوار مع ديال المغرب. السي في هنايا تري ديفيرون. علاش؟ اول حاجه ما خاصش تكون فيه التصويره ديالك. ثاني حاجه ما خاصش يكون فيه واش انت مزوج، واش مطلق، واش عندك وليدات، واش سيليباتير. هاد الحوايج حتى شي واحد ما عنده الحق انه يسولك عليهم. ثالث حاجه اللي هي الفورما ديال السي في. فورما ديال السي في سا نا ريان افوغ مع ديال المغرب. خاصك تدخل سور انترنت، بالنسبه كنهضر مع الناس كي سون انتريسي، تدخل تقلب على دي زيكزامبل ديال لي سي في هنايا في كندا. tu vas trouver plusieurs. كاين بزاف لي. ثاني حاجه اللي خاصك ضروري تعرفها هو انه لو كندا كيهضروا بجوج ديال اللغات، كاينه فرونسي كاينه انجلي. فلو كوتي كيبيك الحاجه اللي لا لونغ اللي سائده ولا اللي كيهضروا بها لا بلوبار ديال الناس هي الفرونسي، ماشي الفرونسي اللي كتعرفوا. فرونسي ديفيرونت ان بتي بو، عندهم واحد اللكنه في شي شكل، عندهم هي جوست كيسيون دابيتود. نهار اللي غادي تولف انك تسمع هذيك الفرونسي tu vas la comprendre. انا au début quand je suis arrivée je comprenais rien du tout، ما كنتش كنفهمهم علاش كيدويو، ولكن مع الوقت الحمد لله بديت كنفهمهم. كاينه لا لونغ انجليز اوسي. لا لونغ انجليز هو سا سبو كو انها تكون اوسي في الكيبيك، كاينين دي جون انجلوفون، ولكن لا بلوبار ديال لي زانغلوفون كتلقاهم عايشين في لو كوتي اونتاريو، ساسكاتشوان، مانيتوبا. كاينين بزاف ديال البلايص اللي طاغيه فيهم لونغلي على الفرنسي. مي لو كيبيك ان جينيرال لو فرنسي اللي هي لا لونغ ماتيرنيل ديالهم. ثالث حاجه اللي غادي تجيكم واحد شي شويه بيزار اللي هي الفو روج. الفو روج توجور عندك الحق que tu tournes à droite، عندك الحق تدور على اليمين، ولكن parfois ça s'applique des conditions. parfois كتلقى الفو روج وكتلقى من فوق واحد البلاك اللي كيقولوا لك فيها باغ اكزومبل دو لاندي او فوندردي من 10 الصباح ل 5 د العشيه ما عندكش الحق انك تدور، وابري عندك الحق انك تدور. دونك هي حاجه زوينه، عندك الحق انك تدور على اليمين، ولكن parfois ضروري خصنا نردوا البال حيت parfois كيكونوا دي بلاك كي انديك لو كونترير. علاش كنقول لكم هاد القضيه ديال الفو روج؟ باسكو انا ملي وصلت لكندا ما كنتش كنفهم. بعدا اولا الفو روج حنا عندنا في المغرب كيكون حداك كتوقف الطوموبيل وكيكون فو روج هنايا. في كندا لا، كتوقف والفو روج راه لوتر كوتي. دونك انا او ديبي جو كومبروني با كيفاش فين غنشوف انا، واش غنشوف هنا ولا غنشوف هنا. سي ديفيرون. لامريك دو نور سي ديفيرون. دونك هذه حاجه مهمه تقدر تنفعكم اللي تجيو هنايا. الواحد يرد البال. سي سور كو ميم سي قلت لكم كيكونوا دايرين لك لا فليش انك تدور على اليمين، بعض المرات كيكون فوق داك لا فليش اون كونديسيون اللي خاصك ضروري تاخذها بعين الاعتبار، ولكن ان جينيرال راه كيكون عندك الحق انك تدور على اليمين. بيان سور كاينين دي فيل اللي هاد القضيه ما كتابليكاش فيهم باسكو جو بونس كو سي دي غراند فيل، ولكن هنا فين كنعيش انا سي باغي. مونريال اوسي، اوتاوا. دونك هاد البلايص اللي انا ديجا زرتهم سي لا ميم شوز، كيكون عندك الحق انك تدور على اليمين، ولكن باغفوا كيف قلت لكم نو. حاجه اخرى واللي مهمه بزاف هي لو سيستيم بانكير. لو سيستيم بانكير كنديان سي توتالمون ديفيرون على ديال المغرب. علاش؟ هنا كيقول لك خاصك
ضروري دير دي دوموند على دي كارت دو كريدي. هاد لي كارت دو كريدي يمكنوا لك انه يكون عندك ان سكور دو كريدي. هذاك لو سكور دو كريدي كيفاش كيتكريا كيكون ملي كتبدا انت كتخلص داك لا كارت دو كريدي ديالك كتعرف تجيريها كتخلصها في لو طون ديالها ما كتخليش دي بايمون يتزادوا عليك. دونك ملي كتجيريها مزيان كيكون عندك ان بون سكور دو كريدي و غراس هذاك لو سكور دو كريدي كتحاول انك الا بغيتي تاخذ الدويره ديالك بغيتي تشري طوموبيل هادشي كنقول لك الا بغيتي تشري بالكريدي. ملي كتبغي تشري بالكريدي هما ضروري قبل ما كيهضروا معاك في البنك ولا قبل ما كيشرحوا لك ولا قبل ما كيتناقشوا معاك اول حاجه كيشوفوها هو طون سكور دو كريدي واش إلي بيان ولا عيان. مالوغوزمون الا كان عيان tu vas avoir beaucoup de difficultés. ما غاديش يكون عندك اكسي بزاف ديال الحوايج ما غاديش تقدر تشري دارك ما غاديش تقدر تاخذ باغ اكزامبل كاينين الناس اللي كيجهزوا ديورهم باغ اكزامبل ثلاجه بوطه هذا كياخذوهم بالكريدي حتى هاد الناس ils vont pas te donner le crédit حيت كيشوفوا هذاك سكور واش مزيان ولا ماشي مزيان. دونك النصيحه اللي نقدر نعطيها لاي واحد جاي خاصو ضروري يرد البال مزيان مع لي كارت دو كريدي ويحاول انه ديما يخلصهم في الوقت ديما يكون اجور باش ان شاء الله الحياه كتجي كوميم سهله وما كيكونوش عنده عراقل في الباركور ديالو. دابا خامس حاجه واللي هي لو سالير هنايا اولا لي سيستيم دو بايمون اللي كيخلصوك به في الشهر ديالك ماشي بحال المغرب. في المغرب كتخلص شاك موا سوا ديبي دو موا سوا لا فان دو موا مهم على حساب كل سوسيتي وكيفاش كتعامل مع الموظفين ديالها. هنا في كندا لا هنا tu es payé à chaque 2 semaines. داك لو سالير مونسيوال ديالك كيتقسم لك على جوج كتاخذ اون بار à chaque 2 semaines. الحاجه اللي انا بيرسونيلمون و دابري مون اكسبيريونس جو تروف كو سي اون تري تري بون شوز. علاش؟ حيت اولا كتسهل عليك ما كتكونش مزير ما كتبقاش تسنى ديما لا فان دو موا توجور عندك شي حاجه باش ديباني. ثاني حاجه هو انك ما كيف قلت لكم ما كتوقفش اون بان. دونك تا طول طون ان سالير لي شاك 2 سيمين كيدخل لك واحد لو مونطون اللي كيعاونك وما كيخليكش انك توقف بلا ريال بلا جوج. اي فوالا هادو هما الخمسه الحوايج اللي خاصك تعرفهم قبل ما تجي. حاولت انني نعطيكم داكشي مصغر ريزومي باش لا فيديو ما تجيش طويله ولكن سي جامي vous avez des questions كيف كنقول لكم ديما نيزيتي با انا راني كنجاوب كل واحد واي واحد دايوغ طلب مني شي حاجه ولا بغى اون ريبونس انا جو سوي لا ça me dérange vraiment pas de partager ce que je sais de partager ma propre expérience ما عنديش مشكل. فوالا هادو دي تروك اللي انا قلت لكم قبل ما نجي لكندا كنت كنتمنى انني نكون عارفاهم. الحمد لله انا جيتي شانسوز وانني جيت لقيت مو ماري هنايا لقيته هو اللي عرف يوريني منين نجي منين ندخل منين نخرج. مي كاينين دي جون اللي كيجيو ما كيعرفوا حتى شي واحد ما كيعرفوا منين يبداو. سي tu te sens comme si tu es perdu حياه اخرى بي واحد اخر ناس اخرين. سي با فاسيل انا جو vous le dis je vous le répète سي با فاسيل حيت انايا كنت مع راجلي هنايا وكنت خايفه كنت مرعوبه. لا بروميير دي شوز جو كومبرون با لا لونغ الفرنسي كانت كتجيني بحال عمرني ما قريت في حياتي الفرنساويه عمرني ما عرفت شنو هي ليكول. كنت كنقول لراجلي سي با بوسيبل هادشي راه باش كيهضروا هاد الناس ولكن كلشي كيجي مع الوقت كلشي كيجي منين انت كتبغي ملي انت كتحاول تانتيغرا معاهم باسكو هما دي جون اللي واخا هكاك كيقبلوا لوطر ما عندهمش مشكل مع جنسيات وحدين اخرين. انا جو تروف كي سون با دي راسيست كيحاولوا انك واخا ما فهمتيش كيحاولوا يفهموك كيحاولوا يهضروا معاك كيقولك بشويه عليك. دونك اي واحد باغي يجي
ما يكونش عنده داك الهاجس ديال الخوف ديال انه نو غادي نجي لواحد لو بيي اللي ما عارفش فيه حتى شي حاجه. هاد الناس يسون سيرفيابل، هاد الناس يقدروا يعاونوك سي تو دوموند. حتى شي واحد ما غادي يبخل عليك بالمعلومه. دونك هادشي اللي عندي ما نقول لكم اليوم. كيف قلت لكم مرحبا بلي كيسيون ديالكم، وكنتمنى انه تكون اون بتيت فيديو اللي ان شاء الله تكون فادتكم وجاوبت على لي كيسيون ديالكم. سي سا، جيسبر تكون عجبتكم هاد لا فيديو، وما تنساوش لي لايك لي بارطاج و لي كومونتير ديالكم، راه هما اللي كيعطيوني لو كود بوس وهما اللي كيشجعوني ان شاء الله pour continuer. Sur ça, je vous dis merci beaucoup وإن شاء الله نتلاقاو فيديو جديدة. À très bientôt.